السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله ندير معكم واحد الوصفة ديال الفقاس بالدقيق الكامل، كيجي هائل وصحي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous des gâteaux à la farine du blé complète. C'est vraiment des gâteaux, des petits gâteaux sains, et vous allez voir, c'est très bon. On passe tout de suite aux ingrédients. باش غنديروا هاد الفقاس ان شاء الله البنات غادي نحتاج البيض. غنحط لكم المقادير. عندي هنايا جوز ما عرفتش كيفاش كنقولوا ليه، سي لي نوا دو بيكون. الا عندكم الجوز الكركاع ديروا الكركاع. عندي اللوز، وغادي نحتاج الزنجلان، الزيت. عندي هنايا شويه د الكرويه، النافع، زريعه الكتان، قرفه، سكينجبير، ما زهر، الحليب، وعندي السكر البني. غنحتاج لواحد الخنشه ديال البيكين باودر، العسل، وغادي نحتاج الدقيق الكامل bien sûr. Donc pour faire mes gâteaux, je vous mettrai les ingrédients. Des œufs, ici j'ai les noix de pécan, vous pouvez mettre les noix tout court, des amandes, de l'huile, graines de sésame, graines de lin, de l'anis, du carvi, fleur d'oranger, un peu de gingembre, un peu de cannelle en poudre. J'ai ici le sucre roux, un peu de lait, des œufs et la levure chimique. Et j'aurai besoin de la farine complète. اول شيء البنات غادي نطحن هاد المكونات السائله باش الفقاس ديالنا كيجينا ملس. غنطحن البيض. Donc je vais mixer tout ça. Donc je mets les œufs. Je vais mettre le sucre. لو لي، درت السكر، الحليب، الزيت. غندير ما زهر، غادي ندير واحد راس المعلقه صغيره ديال القرفه، واحد راس صغير ديال المعلقه ديال سكينجبير. دونك جو مي ان بتي بو دو كانيل اون بودر، un petit peu de gingembre. Et je vais mettre une cuillère à soupe de miel. عندي واحد المعلقه ديال العسل. وغادي نطحن هاد المكونات كامله. Donc je vais mixer tout ça et on revient. بعد ما طحنا هذاك الخليط البنات، دابا غادي نديروه باش نديرو المكونات الاخرى. الطريقه ديال الطحين ديال السوائل هكا في الفقاس، الطريقه ديال الاخت ديالي غيتا ادم تبارك الله نشيطه في الانستغرام. وغادي نزيدو زريعه الكتان، النافع، كرويه، donc j'ai rajouté l'anis, les graines d'anis, du carvi et les graines de lin. Je mets les graines de sésame. Tout ce que je suis en train de mettre, franchement, c'est que du bénéfice pour la santé. هاد المكونات كلها صحية البنات، فقاس صحي. ونزيدو اللوز وافي. ولا عندكم ما عندكمش هذا ديال البيكو، انا ما عنديش الكركاع، درت هذا، عوضتو بهذا. تقدروا ديروا الكركاع. بالنسبه للدقيق غادي نعبر بالكاس البنات باش نعطيكم المقادير دقيقه. غادي ندير الكاس عندي كيدير 125 غرام ديال الدقيق. دونك هانتوما كتشوفوا الدقيق الكامل. Donc je vais mesurer parce que j'ai pas exactement. Donc le verre, ce verre il me fait 125 grammes de farine, je vous dirai ça. كنديروا هذيك الخنيشه ديال البيكين باودر. Donc je mets ma levure chimique.
وغادي نخلطو. دونك هنايا درت 500 غرام، غادي نشوف واش غادي نزيد ولا لا. دابا البنات نقطعو على 4. كندهن يدي بالزيت. كندهن البلون طرافاي ديالي بشويه ديال الزيت، وغادي نشكل البودان ديالي. كنحطوه في اللاطه. بعد ما خدمنا لي بودان ديالنا البنات، غادي ندهنهم بابيض البيض اللي خلطت مع القهوه. دونك je vais les badigeonner avec du blanc d'œuf mélangé avec du café en poudre soluble. نديرو قهوه سريعه الذوبان. من بعد نديرو دي موتيف هكا اختياري بالفرشيطه. دونك جو بو فير دي موتيف كوم سا افيك لا فورشيت. دونك البنات الفران ديالي شعلتو على 180. غادي ندخل الفقاس ديالي لمده 20 حتى 30 دقيقه. Mon four il est allumé à 180, donc je vais faire mes gâteaux, je vais enfourner pendant 20 à 30 minutes. Je vous dis à tout à l'heure. الفقاس ديالي خليته 30 دقيقه البنات. دابا غادي نغطيه شويه على ما يدفى، وغادي بلا ما نخليه يبات غادي ندخلو الفريزر الكونجيلاتور. هانتوما غتشوفوا باش يتقطع لينا مزيان. دونك جو في ليسي ريبوزي، جو في لو couvrir et je vais le laisser tiédir. Après je vais le mettre au congélateur, après je vais le couper. Je vous dis à tout à l'heure. بعد ما خلينا الفقاس ديالنا في الكونجيلاتور خليته واحد الساعه المكانه البنات، كنخرجوه وكنحاولوا نقطعوه بهذا السمك هذا غير بشويه. Donc je vais couper mes croquants parce qu'après il faut les remettre au four. المهم كاين اللي كيتهرس، كاين اللي هذا دابا تحل ليا البنات. غادي نكمل تقطاع الفقاس ديالي ونعاودو نرجع. غادي ندخلو الفقاس ديالنا البنات باش يتحمر لينا واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه. دونك جو في روميتر مي غاتو باسي دي كروكون كوم دي كروكون au four pendant 10 minutes et je vous dis à tout à l'heure. البنات الفقاس ديالنا بالدقيق الكامل كيجي بهذا الشكل هذا رائع البنات. كنتمنى ان شاء الله تجربوه. وصفه صحيه وكيجي في المذاق ما نقول لكمش. دونك جيسبر que vos mes petits gâteaux à la farine complète que vous avez apprécié. Donc en attendant une autre recette, je vous dis à la prochaine. وفي انتظار وصفه قديمه على قناتي كنقول لكم صحه وراحه والى اللقاء.